صراحه حنا فرحانين كاملين لان هذا العام ما غيكونش العيد الكبير، وهذا قرار حكيم باش نكونوا واضحين، لان كون كان العيد راه ما انت وزهرك تقدر تعيج بشي سلاله جات من اليونان، فهمتيني، تلقى حولي حافظ الفلسفه الشموليه عند افلاطون، الحكمه عند ارسطو، هذا راه خصك دوز به باك حور ما خصكش تذبحو، ولا شي سلاله جاي من استراليا كينقز اكثر من الكنغار، هذا الا هرب لك في السطح راه خص لك ياسين بونو والبقالي باش تشجو، ولا الاف 16. ذاك العام جابوا لنا حواله من الصبليون مرخيين كلهم كيشبهوا البيدري، كينعسوا 23 ساعه، خصك دير ليه لالارم باش يفيق يفطر، كتحط ليه التبن كيقول لك بغا الكورن فليكس، هذا راه طريق الرزوقي هذا. ما يمكنش. جابوا لنا واحد السلاله من البرازيل عندهم واحد القصانه بحال كازيميرو، معلفينهم بسانغريا، كتبغي تذبحو كتشم فيه ريحه التيكيلا، كان معاشر مع ادريانو. لا مزيان ملي تحيد العيد باش نكونوا واضحين، كيجيبوا حواله ب 350 400 درهم ارخص من الباور بانك، وكيبيعوهم لينا ب 8000 9000 درهم، كيقول لك اودي راه مصاريف النقل، مالو جا مع ابراهيم دياز، بيعوا لنا داك الشيء رخيص. راه ماريا شرفوفا ذاك العام وجات رخص منه، جات لمراكش دوزات العطله طلعت رخص من دوك الحواله. على هاد القبال ملي غالي ترونسبور دخلوا لنا الفياله من تايلاند، عرفتي شنو هي؟ تعيد بالفيل كون كان حلال، يا سلام، تفيق الغد ليها وديها خالي تلقى امك مفوره لكم الخرطوم. لا ما يمكنش. العيد تحيد لان القطيع الوطني كيعيش واحد الازمه في انقراض، لان هذوك السلالات اللي كيدخلوا ما حواله ما والو، فهمتيني، ضعاف وما عنده لا كتاف لا والو، عرفتي، كتذبحوا يلاه كيخرج منه طاجين وجوج شاورما فيوند الا ذبحتيه، وساهل باش تشدو الا بغيتي تذبحو، كتقول ليه باموس كيجي عندك بروتينات. الحولي ديال المغرب السردي والله الا شديتو خصك ليه بالنسنس باش تشدو، خاصك هذوك الفراقشيه اللي كانوا في الدم المشروك باش يلاه تشدو، والله لا تشد لك السردي. والسردي شحال زوين في الشوفه ديالو، واش كاين شي حاجه احسن من السردي المغربي السي عدنان؟ لا ما كاين. عرفتي السردي المغربي زوين وبوغوس وانيق، تقول غير توحما تمو على عدنان محيجه خو خواتاتو، كتبغي تزحف كتبغي تذبحو كيقول لك سلم لي على دعاء اليحيوي. لا ما يمكنش. الور ختاما، القطيع الوطني في خطر، وداك الشيء علاش ما كاينش العيد هذا العام، لان كون عيدنا هذا العام بالقطيع الوطني، العام الجاي غدور غتلقى غير الزواحف، فهمتيني، غتولي الدور تسول الفقيه تقول ليه هل يجوز نعيد بالضب؟ لا والو مالينوا. تبارك الله عليكم، شكرا. بعد هذا الفاصل الكوميدي نلتقي الى جولة الدعابة. مرحبا بكم في فيرال، اخبار اليوم مع ولاد اليوم. مرحبا بك اخي باسو. الله يحفظك بك. معنا في بلاطو فيرال وحنا فرحنا منين لبيتي الدعوه باش تشارك معنا هذه الوقيته هذه. شكرا لكم بزاف، انا فرحان، انا اللي ليا الشرف وفخور نحضر معكم اليوم. ترتساو استعرضت نختس الحيت الناس اللي تودى سي خالد نسولي ميكس مزيغ تيميكس ياك ونهضروا بالعربيه باش يفهمنا كل شيء. ميكس مزيغ تيميكس ولكن ما سولتش حيت صافي هنيئا لكم. كنجيو على شي تواب ديال تركيا. دونك انا فرحان باش نكون معكم وفخور باش نتلاقاو في هذا المحفل الجميل مع هذا الجمهور الانيق. صفقوا على راسكم. بسو نعم، باش عجبتيني كتبقى ديما وفي الكوميديا السياسيه ديالك، غير هو شي مرات واش ما كتوقعش واحد المشكل ديال كتهضر في شي موضوع وضروري ما كتجبد شي اشخاص، دوك الاشخاص شويه كيتقدر تقرصوا. مثلا ديرنييغمون كنا شفنا في رمضان في السلكاله كنتي جبدتي الكراندي طوطو، هو ذاك النهار ما جاوش على كانتو، ولكن من بعد ذاك كان كلاش خفيف ودغيا تجمعوا تطوا داك الشيء. كاين غيسلخني طوطو في 17 رمضان. المهم اول بعدا تحيه لطه، تعيطنا انا وطه وفسرت ليه وحتى انا فهمت الانزعاج ديالو، لان السياق فين تحط يعني انا فهمته وتقبلت هذاك الغضب ديالو وتصالحنا وزعما ودوينا انا وياه والحمد لله، يعني هو تقبل وحتى انا تقبلت الغضب ديالو، لان في اخر المطاف الكوميديا اليوم صعيبه في هذا الشق، لانك بعض المرات كيكون ذاك الخطاب الكوميدي ديالك كيكونوا عنده ابعاد اللي انت
راه ماشي ما كتكونش ملم بجميع الجوانب ديال ذاك الخطاب، وما قد سيتركه من صدى سواء في المتلقي سواء في الجمهور سواء حتى في الاشخاص اللي كتجبد. فدائما هذا درس يعني كتعلم منه في كل مره، كتعلم شنو خصك تقيس في الناس وشنو خصك تدوي عليه. مي انا صراحه ما عرفتش مين كتذكر شي واحد مثلا في شي سكيتش هكا كوميدي ولا شي سلسله رمضانيه ولا شي حاجه كيف ما كانت، واش قانونيا ما خاصكش تذكروا؟ الا جيتي للسياق القانوني دابا انا كنشوفها من منظور فني، حريه الابداع وحريه التعبير، غير هو ما خصهاش تجاوز ديك حدود اللباقه ولا تاذي الناس ولا تستفز الناس. هذا الشيء اللي ما زعما ما يمكنش يتقبلوا اي واحد، وحتى انا مثلا نقدر نسمعوا على راسي ما نبغيش. انت فاش كتكون مثلا كتكتب السكيتش ديالك ضروري كيكون واحد الحد الفاصل ما بين كتشد في شي واحد السخريه اللي بناءه صحيح، ومن بين شي حاجه اللي كتجرح مثلا المشاعر. كيفاش كتحدد انت هذاك الخط ما بين هذه وهذه؟ الا لاحظت يا خويا طارق، انا في اغلب السكيتشات والمواضيع ديالي ديما كندير ديك لوطو ديريزيون، كنطلق من راسي، لان كيقول لك من التقنيات اللي مستحبه في الاضحاك هي انك تخلي الجمهور مرتاح.